حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم طبعا راح اسوي دولمة بورق العنب. هذا عندنا ورق العنب هذا، وهاي عندنا هنا مكونات حافظ باذنجان وشجر. هنا عندنا البصل، طبعا انا اخلي عليها دبس الرمان شوية، دبس الرمان هنا خلي عليها دبس الرمان تصير اطيب اطيب تصير شوية للنكهة يعني. هنا انا اخلي بهارات مال دولمة همين هنا، فلفل اسود شوية. هنا انا اخلي بهارات شوية مال دولمة حبايب قلبي. هنا أنا داخل المعجون هنا هسه كملتها، طبعا صارت تخبل الحشوة. أنا طبعا نرجع على المكونات نسويها. هاي نطبقها عمود ما تنفتح حبايبي. كملت مالتنا ونرجع لكم حبايبي، ونرجع لكم حبيباتي. هسه كملتها لك، هسه راح اخليها على النار. هسه وقتها النار، وراح اضيف المعجون والمي حبيباتي. باعوا المي والمعجون حبيبات قلبي. هنا المي بالمعجون وشوية ملح خليت. حبيبات قلبي طبعا طلبوها من عندي، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس.